بسم الله أرقيك من شر النفاثات في العقد. بسم الله أرقيك من شر حاقد إذا حقد. بسم الله أرقيك من شر حاسد إذا حسد. بسم الله أرقيك من شر عامل إذا عمل. بسم الله أرقيك من شر ماكر إذا مكر. بسم الله أرقيك والله يرعاك والله يكفيك. بسم الله أرقيك والله يشفيك والله يعافيك. بسم الله أرقيك والله ينجيك والله يقضيك. بسم الله أرقيك والله ينصرك والله يسترك. بسم الله أرقيك والله يجبرك والله يرزقك. بسم الله أرقيك والله يغيثك والله يغيثك والله يجيرك. بسم الله أرقيك والله يعيدك والله يعيذك. بسم الله أرقيك من شر النفاثات في العقد. بسم الله أرقيك من شر حاقد إذا حقد. بسم الله أرقيك من شر حاسد إذا حسد. بسم الله أرقيك من شر عامل إذا عمل. بسم الله أرقيك من شر ماكر إذا مكر. بسم الله أرقيك والله يرعاك والله يكفيك. بسم الله أرقيك والله يشفيك والله يعافيك. بسم الله أرقيك والله ينجيك والله يقضيك. بسم الله أرقيك والله ينصرك والله يسترك. بسم الله أرقيك والله يجبرك والله يرزقك. بسم الله أرقيك والله يغيثك والله يغيثك والله يجيرك. بسم الله أرقيك والله يعيدك والله يعيذك. بسم الله أرقيك من شر النفاثات في العقد. بسم الله أرقيك من شر حاقد إذا حقد. بسم الله أرقيك من شر حاسد إذا حسد. بسم الله أرقيك من شر عامل إذا عمل. بسم الله أرقيك من شر ماكر إذا مكر. بسم الله أرقيك والله يرعاك والله يكفيك. بسم الله أرقيك والله يشفيك والله يعافيك.
بسم الله أرقيك والله ينجيك والله يقذيك. بسم الله أرقيك والله ينصرك والله يسترك. بسم الله أرقيك والله يجبرك والله يرزقك. بسم الله أرقيك والله يغيثك والله يغيثك والله يجيرك. بسم الله أرقيك والله يعيدك والله يعيذك. بسم الله أرقيك من شر النفاثات في العقد. بسم الله أرقيك من شر حاقد إذا حقد. بسم الله أرقيك من شر حاسد إذا حسد. بسم الله أرقيك من شر عامل إذا عمل. بسم الله أرقيك من شر ماكر إذا مكر. بسم الله أرقيك والله يرعاك والله يكفيك. بسم الله أرقيك والله يشفيك والله يعافيك. بسم الله أرقيك والله ينجيك والله يقذيك. بسم الله أرقيك والله ينصرك والله يسترك. بسم الله أرقيك والله يجبرك والله يرزقك. بسم الله أرقيك والله يغيثك والله يغيثك والله يجيرك. بسم الله أرقيك والله يعيدك والله يعيذك. بسم الله أرقيك من شر النفاثات في العقد. بسم الله أرقيك من شر حاقد إذا حقد. بسم الله أرقيك من شر حاسد إذا حسد. بسم الله أرقيك من شر عامل إذا عمل. بسم الله أرقيك من شر ماكر إذا مكر. بسم الله أرقيك والله يرعاك والله يكفيك. بسم الله أرقيك والله يشفيك والله يعافيك. بسم الله أرقيك والله ينجيك والله يقذيك. بسم الله أرقيك والله ينصرك والله يسترك. بسم الله أرقيك والله يجبرك والله يرزقك. بسم الله أرقيك والله يغيثك والله يغيثك والله يجيرك. بسم الله أرقيك والله يعيدك والله يعيذك.